السلام عليكم. انا مدمن مخدرات. اللي بغيت نوصل واحد الميساج للمجتمع المغربي، لانه تيشوف هذاك السيد اللي تيدير المخدرات انه ما مزيانش، ما تيبغيوش يخدموه. تيشوفوا هاد الانتقادات بزاف، والفكره ديالو كتبدل. لاني كنهضر ان مدمن عادي تقول حتى هو ولد الناس، يقدر يكون خوك وولدك، فهمتيني، بنتك عادي، فهمتيني. زعما نعاونوهم، فهمتيني، نعاونوهم، ما نشوفوش فيهم هذيك الشوفه، لا هذاك تيكمل الحشيش، لا تيشفار، ولا هذا تيدير الكوكايين. كاينين انتقادات، فهمتيني، هذاك تيكمل الحشيش حياته ضايعه، هذاك تيعرفها هادوك، فهمتيني. كاينين انتقادات بزاف بزاف بزاف، لانك كتبغي تخدم تيسولوك واش هذاك تيكمل الحشيش، علاش يتلاقى مع بزناز، تيشوف الشكل ديالو كي داير، هو راه عم باللي انه تقول في الطفوله ديالو، فهمتيني، تيكون بادم باقي صغير، ما عرفش هادشي اللي غيكون وصل ليه دابا، تيكون بادم عنده 12 عام 14 عام ولا هادي، تيكون شويه بنادم باقي صغير. حتى يوصل بنادم 30 عام تيندم على دوك الحوايج، تيكون ربى راسو براسو. اول المجتمع تيشوف فيه ديك الشوفه ديال انه مدمن، يقدر يكون عنده سوابق، فهمتيني، تيكونوا عنده شي شويه ديال مخلفات ديال الادمان، تيكونوا سنانو، تيكون الله يستر في شي بلاصه تضرب، ولا عنده سيكاتريس في وجهه، فهمتيني. كاينين هاد الانتقادات بزاف. الرساله ديالي للناس، لان نقدر ندوي على المدمن انه انسان عادي، حتى هو ولد الناس، انها واحد الفتره تقولف فيها وهادي، وما زيدش بنادم انه يحقد عليه، فهمتيني، ما زيدش يحقد عليه، يزيد يعاونو، فهمتيني. الا بقى شي داك راه عام بلي ما داير والو، تيجيو البوليس، ما تيقدرش يدافع على راسو، حيت تلقاو عنده الماد، شي ماده من هذاك الشيء اللي تيستعمل، تيولي ديما هو مخلوع، ديما في حياته كامله هو مخلوع، مدمن، فهمتيني. بحال المدمن نقدر نقولها لك، مدمن بحال اللي قلتي بحر، الناس غادا بالباطوات، تجي تسكي باليخت، هو تيبان ليه بشومبرير تيعوم بحال اللي مديباني راسو، فهمتيني. تيبان ليه المدمن في البحر، تيبان ليه عنده شومبرير، تيتفش بيه كدا، تيبان ليه بنادم غادي في يخت، غادي في باطو، غادي في جين تسكي، هو ديما تيحس براسو غادي في داك الشومبرير فين ما داتو الموجه غيمشي. انا من واحد الجمعيه انايا كنجي كندير ورشات، كنجي كنصبن حويجاتي، كنجي كندواش، كنلقى ناس تمايا، فهمتيني، كانوا ساعدوني باش ما كانش عندي لا كارت ناسيونال، حويجاتي كندوش، شي مساعده تيساعدوني في هذه الجمعيه هذه اللي معانا. انايا كنقول للمغاربه، راه المدمنين اللي كتشوفوا راه تيكونوا ولادكم وخوتكم، انكم تعاملوهم معامله زويونه، والله يعفو عليهم. هادشي الكلمه اللي بغيتكم تقولوا عليهم، وشكرا. السلام عليكم. الاسم غزال الحليمي، سن 31 سنة. أنا متعاطية المخدرات، ما حشماناش عادي، لأن أنا اللي تعاطيت ليه النهار الأول، وأنا اللي بغيت نتعالج منه. في آخر المطاف أنا اللي بغيت نتعالج منه، لأنه كيف ما كان الحال كيبقى مضر. غير هي اللي بغيت الناس كاع يعرفوها، وخصوصا الام ديالي. انا ما بغيتش نضر حتى شي واحد بهذا الشيء، انا ضريت راسي، ما بغيت حتى شي واحد اخر يضر. وبغيت نطلب من ماما تسمح لي بزاف بزاف، لانني خبيت عليها مده ديال 10 سنين، ماشي خوف وانما احترام. وكنتمنى من الله يجيب العلاج من عنده، وكنتمنى من الله تكون شي عزيمه وشي تخلق شي مفاجاه تولي غير كيف ما كانت، يولي كل شيء يبغيها. لان بزاف ديال الناس كيشوفوا فيك واحد النظره ديال هازه كارو، بنت هازه كارو راها خايبه ما مزياناش. ولكن انا لا، انا مرا مزوجه وعندي عائله وعندي بنتي، ما غنبغيش ندير شي حاجه خايبه اللي تضر اول حاجه بنتي وامي، ما بغيش شي حاجه اللي تضرهم. يعني انا تعطيت الظروف، يعني لقيت راسي مزوجه على 16 عام، مطلقه، عندي بنت، خرجت للزنقه، واخا ما خرجتش للزنقه يعني خيابيت، خرجت خدمت، تعاشرت بنات اولاد، يعني داكشي لقيتو عندهم هما عادي، جاني عادي. يعني في واحد لا بيريود اللي انا يعني بحال قلتي ساده على راسي، ساده على راسي بوحديتي، ما كاين حتى شي حد اللي، ما عنديش الاخت اللي غنعاود ليها، ما عندي حتى شي حد، يعني بقيت ساده على راسي مده ديال 10 سنين. كنشكر بزاف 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 هاد الجمعيه هذه، لان لو
ما تلجأتش لهاد الجمعيه، يعني والله يعني حتى هاد الزواج الثاني يمكن ما كنتش نكمل فيه. يعني صبروني على بزاف د الحوايج، خلاوني نخرج من اكتئاب، من اعصاب، من بزاف د الحوايج، خراوني درت عاودت قريت، عاودت حياتي من جديد. ودابا الحمد لله، كنحمد الله وكنشكره بفضل الله وفضل هاد الجمعيه، وكنطلب من ماما تسامحني، تمنيتها تسمع هاد الشيء كامل اللي انا قلت، باش تعرف بان غزلان راه باقا هي غزلان، راه ما خايباش غزلان من الداخل ديالها، يعني كي تنقولوا الكارو كيوسخ، ولكن انا الداخل ديالي راه باقي بيض. بغيت غير اللي حن عليا، ما بغيت حتى شي حاجه، ما بغيت حتى شي حاجه من هاد الدنيا، تنطلب غير من ماما تسمح لي. Voilà, je suis là aujourd'hui pour parler un peu de mon addiction concernant les drogues dures et la vie qu'elle a entraînée aujourd'hui. Voilà, depuis plusieurs années déjà, ça commence à être plus sérieux que ça. Je suis devenu un peu accro aux stupéfiants, aux drogues dures, ce qui m'a rendu un peu la vie très compliquée en ce moment, car je suis quelqu'un comme si une personne abandonnée par la société. Et aujourd'hui, beaucoup a changé dans mon comportement même aussi, à force de rester seul dans la solitude. Et ça me pousse encore à plutôt me noyer dans cette consommation. Moi, je faisais un travail, je travaillais et je n'avais pas trop de problèmes. Mais à un moment donné, je me suis plongé, je suis incapable de vous dire comment je suis arrivé jusque-là. Mais mon combat d'aujourd'hui, c'est de sortir dans cette vie-là. Car aujourd'hui, je me considère comme un homme anormal. Je suis pas quelqu'un de normal, comme les hommes normaux, par rapport à ma manière de vivre. Vous voyez, je suis SDF et en même temps, je suis dépendant de la drogue. Ce qui fait que la vie devient un peu compliquée pour moi. J'ai la fainéantise chaque jour, je ne parviens plus à avoir la force, de l'énergie, à bosser, à sortir. Et je suis en train de m'abandonner aussi par moi-même à cause de tout ce que je consomme là. Alors, le conseil que je peux apporter à toute la jeunesse d'aujourd'hui, en tant que victime, je vous jure que je suis en train de vivre l'enfer sur terre. J'ai plus d'amis, j'ai plus de considération, je me retrouve tout seul. J'ai même plus quelqu'un qui peut m'écouter en tant que tel. Car à un moment donné, lorsque on accepte même de vous écouter, et il y a des comportements qui sont incontrôlables, qui arrivent parfois, la manière de penser pour les autres. Donc ce qui fait que aujourd'hui je me considère un peu comme quelqu'un qui peut encore sortir de là, je pense. Car arriver jusqu'à ce niveau, c'était pas facile, mais c'est vraiment un combat, il faut rester sain. Le conseil que je peux apporter, c'est que de s'enfoncer dans les drogues, c'est mieux d'avoir un moyen de gagner sa vie. C'est plus important parce que si on me donne un choix aujourd'hui, je pense que la vie que je menais auparavant est meilleure par rapport à celle que je mène aujourd'hui. J'ai besoin de profiter la vie, j'ai besoin de réfléchir comme un homme, j'ai besoin d'avoir des responsabilités, une charge. Voilà. السلام عليكم. الاسم ديالي محمد بن يحيى، مستفيد في الجمعيه فرع الرباط RDR. نتقاسم معكم التجربه ديالي. بدات المعاناه ديالي مع الادمان في السن 16 سنه، سن المراهقه. بدات مع رفقاء السوء. في الاول كنت كنحس براسي باللي انني قادر ندير اي حاجه مع استعمال المخدرات وهذه. كنت كنحس بواحد النشوه، كنت كنحس بواحد. من بعد لقيت راسي انني غارق،
ملي لقيت راسي انني غارق، ما لقيت مشكل مع المحيط ديالي، لقيت مشكل مع الناس اللي مع المجتمع. كان واحد النوع ديال كتحس بواحد النوع ديال الاحتقار من الناس، من واحد النظره دنيويه من المؤسسات. كتمشي اي مؤسسه كتلقى واحد النوع ديال القمع. حتى 2011 غادي نلتحق بواحد المؤسسه اللي هي RDR فرع الرباط، تقليص من المخاطر المخدرات. اللي هاد المؤسسه اللي صراحه الفضل ديالها كثير عليا انا. بالنسبه ليا من النهار اللي دخلت لقيت حسن الاستقبال، ولقيت واحد الاهتمام، ولقيت الناس الاطر كاملين كيخدموا من اجل المصلحه ديال المتعاطين. الصراحه لقيت انشطه اللي انا كنت كنبحث عليها منذ الطفوله ديالي، اللي نستني في عالم الادمان. صراحه كتمارس الرياضه، كتمارس انشطه ثقافيه، كان الدعم كان كاين الدعم النفسي، المواكبه. بصراحه ما استفدت بزاف الحوايج معاهم في الجمعيه هنايا. الان الحمد لله انا طورت نفسي وفي مرحله انتقاليه من الادمان الى زعما ما بقيتش كنتعاطى الحمد لله. وليت بخير بفضل ديال الجمعيه، وكنشكرهم بصراحه بزاف. كنشكرهم عاونوني بزاف في حياتي باش نخطط للمستقبل ان شاء الله يكون زاهر. وحاليا كيشتغلوا معايا باش نتدمج في سوق الشغل ان شاء الله. غاديين معايا بخطى فيتا. اش غنقول؟ الصراحه الله يجازيهم بخير هاد الناس هادو اللي التفتوا لينا حنا واحد لا كاتيجوري في المجتمع، التفتوا لينا بواحد الالتفاته اللي جات بحال واحد النور. كان في واحد الظلام، وبان لينا واحد النور الصراحه من هذه الجمعيه هذه. الله يجازيهم بخير. كنشكرهم بزاف. كنوجه رساله للشباب باش ما يطيحوش في نفس الغلط اللي انا طحت فيه. يتجهوا للمسائل اللي هي غتفيدهم في حياتهم، يمارسوا الرياضه في الصغر ديالهم، يديروا انشطه ثقافيه، يقراو كتب، يثقفوا نفسهم، وباش ما يطيحوش في نفس الغلط. وكنبغي ننصح الشباب باللي واخا تلقى الناس اللي يعاونوك وتلقى جمعيات بحال هذه، لما كانتش الرغبه والاراده ديالك نابعه من القلب ديالك، ما غيمكنش لك توصل لشي هدف في حياتك. وشكرا.